ماي مرات ماكو هنا، الماي هذا ماكو. فالصعوبة يعني نحصل ماي، يعني مرات يجيبون لنا بالجريكان ما تدري ماي، يعني هسه الناس ماي RO واشكال وهاي، احنا ماي كل شيء كان ماكو. فمرة انا شنو عندي جيك، هذا هالجيك هذا دورش احنا نقول جيك، متروس ماي، ما عندي غيره، بس واقف خليه اتعشى واشرب من عنده نص ويبقى النص الباكر على ما احصل ماي. ماكو ماي، حتى دكاكين ماكو مبسطه ولا ماي صحه ولا هاي ماكو. اي والله اجى عربي ما ادري شنو، اجى في شغل شاف الماي جر الجق شربه كله. هذا ما يدري انا ما عندي ماي، مش ما ادري جق ماي يمه يشرب الماي كله. ابراد يروح، قلت له اقعد شوي اقعد. قال شنو ايش عندك وياه؟ قلت له عندي دقيقه عندي سوالف وياه. قعد ما عندي ماي بس جق ويشربه كله. هسه انا فشله اروح يابا اعطونا ماي، شنو؟ ماي ما عنده، خل اظل عطشان احسن ما اطلب. قلت له الماي طلبه وصعب وبعيد وشويه، والعرب لما يجي يركض على المية. كان عندي مطر تشبط سواجيه، الصيف راح وقضى وما يدري ايش بيه، ما لح انقلب تنك فرقاس بيديه، وكن رفيعة قصب والحسب شاليه، يا عيني يا ابو الغنم يا عربياديه، اللي ما يقدر على العطش شا قدرت عليه.